نبي يوناس دما بولو ازي برتع معبل بسنكي كم زوصحكم فليط اللهمو العلهم لبحر درويني اتي بحر قعا بسم آب وولد ومنفس قدس أحد أملاك أمين. سلام كريستوس يوزحلكم نيرهي ليتوب تخاتاتلتي كورات فاميلي كمي اللهم دحندهم نكون سنبتا كريستيان بسلامة حنا كمي غنيهم كورات حواتي ببزلخمو سلام كتهلو لي بعلت ملوء تسفاية نقعد ما نسأمونا نوية بسلامة حنا كورات حواتي كتصبح سوني زجمر زلمو نقعد حنا نيبوتاتنا بركات رديئة يفلينا الشني اليوم ما انت دما حيزلهم قاري زلخو بزعبات صومنا نوية أبوتاتنا محبر قدس يارد زورتودوكس توحدو زصحافو ولومو ناوكب لكم إياه سنة مكة تالي خنا لكم بسم آب وولد ومنفس قدس أحد أملاك آمين. صومنا نوية علة سوني تقري 25 يجمر ويبلوو ليكا نفقد امهابيكا تأمرتا نرئي او ممهر كاباخا ملكت كنرئي ندلينا وانجيل ماتيوس معرف 12 فغدي 38 ننوية إذا أبروا تقعي تقروس ويدما ميسبوتوميا التركب انتويت كتما بنامرود استمسرتت كتمايا ناي أسر من قشة كتما كوينة عزيا قفحن صبغتن كتمايا نيرا نوحاتا من دق كتما 10 كيلومتر زبط سحن تخون أو لعلي دما نقص سنا كريم بوزو حنصاتات سريح الليو ننوية أزالومي إيران تباهيلات تصوع زلاقر تدنوكا استبها زنبرت إيا نايلومي إيران قدمي إيران تباهيلا مصوعة 10 تباهيلا يتصوع نيرا 10 أو زمنا بفلاي قدمي سلطنا بابيلوناويان حيال هاجريا نيرا لومي يرحقون ماخلاي مراغن تباهيلان زصوع زلوا نايسيان هاجرات دما تجزء نبرت ننوية 120 هزي زنبرت رأسا كتما ناي 10 إياه ننوية إذا عباي كتما مبار نيزابير بخلت نجريا أحزيناتو نسخعا قدماي كاود كتا كتنسقوا زخولو سلا إجزابير زمهروا ممهران بزي مركبة كالاي دما نهزي ننوية هافتم بلصقناهم كسع سماي موصحو هافتمن بلصقناهم زمصو صقاب نيزابير كم زرسو سلا زغورم سلا زخوانا قاع هزبنا نوية كاودقاتهم كملسو حدا كاو نشت نبيات زخوانا نبي يوناس أتنسيو كل أخلا مدى إنه قاع نيوناس ناب كتمان نوية لاغو يوناس مالت رقب مالتيو بخالاي يرأب زمن منقص نبرة نبي إيو يرأبم سراويان أباريرو ناب إسرائيلاويان وسن كملس تنبيت تزارب سبيو نايو ناس منبري جزء أو قليلة التركب بقاته فر كتما نبرة نبي يوناس ناب ننوي استلاخ هزي ننوي من تكنسحو إيو صوم ننوي كعاوي صوم أقدمو زصوم ناي 3 معلتي صوميو أبنو سوكف عامس زمصلو زصوملو ورحي ولا كواستفلي معلتن تخنا كم صوم سنة ويقع صوم حواريات أم معلتات أيوسخن أيقنسنيو كل جيزة ن3 معلتي صوميو كل جيزة دما سوني جميرو روعي ودع أبني أرثوذكس توحدو بيت كريستيان عامس 7 صومات ألو كابزن 7 صومات وتم 3 زجمرلو معلتي سوني صومنا نوية قدمي صوم 4 كلتا صومنا قدمو زصوم صوم خون كله اتصوم كاوسوني كسعرور يصوم مالتيو نبي يوناس بزعبة حادث إزاز إكزابير أيفتمن زبالة نبي زنقر تاريخا بزعبة زقات أما مكران زقلت مصحف سلسخنا
كافت مصحفتي تنبيت فلي زبالة ملكع اللو إغزابير نيوناس نفترس كتما أسور زخانت عدي ننوي كخيد أزوزو منجست أسور وانات على إسرائيل يزنبرا نبيوناس كعا جنا إغزابير كم زولو غيرو ننوي أيطفان إلو سلز آمنة قال إغزابير حيزو نافتا كتما كخيد أيفتوان انتخوانا تحرو بزوح تأمرات دس انتاي بولو تأزاز كفتم خدا اتي بزعبات فات كتما ننوية استزارة وتنبيت كم زي تفتسما مسرعي دما كوريا تغطع نبي ناس كأسر كابتا هاجر اتي عوضيو ننوية نرهوت كتما نكالح سرحة زفترات معرف عسرته فقدي عسرت حدثكا عسرت خلته ازيت انتاو كتما بتيغروس ويدما ميستاوكو تميا روا وسن بنامرود استمسرته نأسر منجي كتما كونا بتعمي سفحن وقبت كتما نبرت نايتا كتما قمتا 13 كيلو متر نبرة كم نقص سنا كريم زامسولو نقستات بزوح هنصاتا سرحلو كمتي نبي ناس نسب ننوي ملكت زخانم كم دما ود سب نزت ولد زي ملكت كخانيو لوقاس 11 فقد 30 نابابين المنجستي ب612 عمت عالم قدم لتا كريستوس ناي كتما ننوي وقبت زنبرت كتما ناي بابيلون نغس افروسو مالتيو ناي هزبي ننوي سبات نسحاكاتو نبي ناس تلاخا تس نبتعت عباي كتما ناو ننوي كد خفاتا او قدمي بصحي يمو او لعلي اسبخ بلو اغزابير نبي ناس دما اغزابير زازو قديفو كهدم ناو ترتيس بناي لومي اصواوعا سبين اتحلف مركب رخبة ناي بحر منقدي واقا خفيلو نام مركباتوا ناي اغزابير تأمر دما افت بحري برتع نفاس سددا اتا مركب بتعمي كتوحد قربت اتم مركبنياتات دما فرحو نس وكفمون نناو املاخم تمهللو كبدت منتان كقنسلو كافتا مركب ناب بحري اتي اقحوم يدرويومو نبي ناس قنا نابتي تحتوي كفلي اتا مركب وريدو كبد دقاس دقس نبره ريخم مؤمنان فطور كندينا يتكان مخانو ابز تاريخ بزغبا بريو نري لنا اتي حلقه مركب خا ننبي يوناس نمنتاي تدقس ازي مكرا غطيمنا زلكو باخاديو ازي مكرا غطيمنا زلو باخاديو بيزخا نغرنا سراح خان تايو كابي خمصيخا عدخا ابيو كامن وغني خا ولو نخوريا نبي نسخع ملسلو انا ابراويه نتي بحرن نوصي يبسن زفطره ناملاخ سماي اغزابير زملخيه ولو شعو اتم سبات كاب غص اغزابير يهدم كم زلو بعلو سلاز نغرو فليطم نورو سلام دايدا كم زي جبركا اتي بحري معبل نبرتعي خيد سلاز نمره انتاي خنغبر الخابلو نبي ناس دما بولو ازي برتع معبل بسنكي كم زوصحاكم فليط اللهمو علعلكم ناب بحر درويني اتي بحر قعا كهادلكم يو بولم اتم سبات نبي ناس ناب بحري العلم دربيني مس بولم العلم اي دربيون فغاد اغزابير طيقو امبر اي دربيون او اغزابير نلمنك علنا منت نفسي ازي سب ازي اي تطفانا او اغزابير زفوتا خاي غير خاي خمو نصح دم ابل علينا يخون إلو نبي اغزابير تمهللو نبي ناس العلم دما ناب بحري دربيو اتي بحريون كم من واصو هذا اغزابير غنا نيناس زوحد حدا عاوي عسى ان ادالوا نبي ناس قعا اكبد حسا 3 معلتن 3 ليتن نبره
ነቢይ ዮናስ ብመከራ ጊዜ ናብ እግዚአብሔር አምላኸይ ኣእወኹ ንሱ እውን ጸሎተይ ሰምዓኒ ካብ ጸልማት ናብ ብርሃን ኣውፅኣኒ ካብ ብሉይ ኪዳን ዝነበሩ ነቢያት ብፍሉይ ነቢይ ዮናስ ዝተላኸላን ኣህዛብ ብዕብራዊ ዝተገልገሉላን ከተማ ኣሰር እያ። ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳግማዊ ዮናስ እቲ ቀዳማይ ዮናስ ቀዲሙ ልኢኹ ንሱ ኣብ ኣህዛብን ህዝብን ዘለዎ ዕላማ ሓደ ከም ዝኾነ ዝገሃደላ ከተማ እያ። ሰብኣ ነነዌ ሓጥእ ሰብ እግዚአብሔር መጺኡ እንተዘይገዲፍዎ ሓጥእ ሰብ ናብ እግዚአብሔር ናይ ምብጻእ ዓቕሚ ድኹም ጽድቂ ናይ ምርኣይ ክእለቱ ምውት ከም ዝኾነ ንኸረድእ ነቲ ካብ ነነዌ ከተማ ርሑቕ ዝነበረ ነቢይ ዮናስ ልኢኽሎም። ኣብ መንጎ ሰማይን ምድርን ዘሎ ርሕቐት ብምዕቀንታት ክልካዕ ዘይኽእል እኳ እንተኾነ እቲ ዘፍቅረና ጎይታናን መድሓናን ኢየሱስ ክርስቶስ ከየፍቀርናዮ ኣፍቂርና ቀሪቡና ከመጻናዮ መጺኡና ከይጠመትናዮ ንሱ ጠሚትና ከም ንጥምቶ ገይሩና ናብ ንሱ ዝረኸቦ መንገዲ መሪሕና ንሱ ናብ ዘለናዮ መጺኡ ናብ ሕቕፍኡ ኣቕሪብናዩ እሞ ሰብኣ ነነዌ ካብ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተገበረሎም ምሕረት ክንዝክር ከለና ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣባና ዘለዎ ፍቕሪ ከም እንዝክር ይገብረና ማለት እዩ። ሽዑ እግዚአብሔር ነቲ ዓሳ ኣዘዞ ንሱ እውን ንነቢይ ዮናስ ናብቲ ንቑፅ ምድሪ ተፍኦ። እዚ ሰብአ ነነዌ ካብ መዓት ዝድሓንሉ ጾመ ቅድስቲ ቤተ ክርስቲያን ካብ ዓበይቲ ጾማት ሓደ ጌራ ሰሪዓትና ትርከብ። ብምዃኑ እውን ዓመት መጸ ቅድሚ ዓብዩ ጾም 2 ሰሙን ቀዲሙ ይጽወም። ናይ 2018 ዓመተ ምህረት ጾመ ነነዌ ካብ ጥሪ 25 ክሳብ 27 ብተኸታታሊ ን3 መዓልትታት ይጽወም። ጾምና ናይ ፍቕርን ሰላምን ይግበረና። ጾምና ጸሎትና ስግደትና ልማንናን ምህላለናን ኣስተባቀና እግዚአብሔር ይስማዕና። ንህዝብናን ንቤተ ክርስቲያንናን ሰላምን ሓድነት ዘውርድ ይግበረና እግዚአብሔር ኣምላኽ። ማሕበረ ቅዱስ ያሬድ ዘኦርቶዶክስ ተዋህዶ ትግራይ ስለ ቃሉ እግዚአብሔር ኣምላኽና ናይ በዓል ቤቱ ዝኾነ ዝተመስገነ ዝተኸበረ ይኹን። ብዝነጠበ ብዝጎደለ ባፍትጓን መላእኽቲ ገይሩ እግዚአብሔር ኣምላኽ ያርመለይ። ጾምና እግዚአብሔር ኣምላኽ ይባረኸና። ምስሉ ጾሙ ምስሉ ሰገዱ እግዚአብሔር ኣምላኽ ይሕወሰና። ንዓድና ድማ ሙሉእ ሰላም የውርደና። ንሰብኣ ነነዌ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተለመነ ንህዝብናን ንዓድናን ጸሎትን ምህልናን ይቀበለና። ኣሜን። ኣብ ካሊእ ግዜ ብካሊእ መደብ ክሳብ ዝመፀኩም ናይ ሽዑ ሰባት ይበለና እግዚአብሔር ኣምላኽና።